1 2 1 2 3 4. الهوى سلطاني، الهوى سلطان يا عاشقين، الهوى سلطان، الهوى سلطان، الهوى سلطان يا عاشقين، الهوى سلطان. أشكي للزمان ويقول للزمان، أشكي للزمان ويقول للزمان، على القلوب الهوى سلطان، على القلوب الهوى سلطان، الهوى سلطان، الهوى سلطان يا عاشقين، الهوى سلطان. يا حبيب قلبي يا غرام يا حريم عيني بالمنام، حبيب قلبي يا غرام يا حريم عيني بالمنام، فرحة فؤاده في ليالي سواده، فرحة فؤاده في ليالي سواده، عذاب وراحة وأنا بصراحة، عذاب وراحة وأنا بصراحة، قلبي بعذابه كتير فرحان، قلبي بعذابه كتير فرحان، الهوى سلطان، الهوى سلطان يا عاشقين، الهوى سلطان. محمد هو آخر موهبة بفريقه لحماقي. شو رأيك نسمع عاصي؟ شو رأيك عاصي بأدائه لمحمد؟ كيف بتوصف هالصوت؟ محمد صوته حلو، غير له النمط الغنائي اللي سمعناه فيه وقت المواجهة، وهيدي شغلة تحدي صعب أكيد، إنه محمد قدر كمان يثبت نفسه بلون مختلف عن لونه، فبرافو عليك، حبيت كتير. وعندك تحليات، عندك شيء حلو كتير بصوتك، إن شاء الله بس تكبر بتكون من الأصوات الرائعة يا رب. مختلف، مختلف بكل شيء.